وفجأة دخل عليهم عصابة الخمسة الأشرار عشان يعرفوا فين مكان جرو، بس مامته قالت لهم أنا معرفش مكانه. ولما سأل النونوز عرف إن وحيد أبو كف خطفه أو جرو شغال معاه. قالوا ما بدهاش بقى، يلا بينا على أبو قتاتة. كابتن مشيرة دخلت النونوز أوضة التمرين وقالت لهم هعلمكم المهارات الأساسية، بس كانوا خايبين مش عارفين يتمرنوا، كانوا بيتضربوا بدل ما بيتدربوا. كانت بتدربهم إنهم يكسروا شوية خشب بدماغهم. سيد مسك كرم وقعد يضرب دماغه في الخشب عشان يكسره، ولما كانوا ما بيسمعوش الكلام في التدريب كانت بتضربهم بالخرزانة. وحيد أبو كف البودي جاردات اللي معاه قرروا يسيبوه عشان بقاله كتير ما بيدفع لهمش فلوس. وحيد ابو كف فك جروه عشان يساعده وقال له انت هتبقى المساعد بتاعي، واول شغلانه ليك انك هتنظف الحمام بتاع السباحه، عايزه بيلمع وخلي بالك عشان مليان تماسيح. وحيد التماسيح كانت هتاكله وهو بيوريه ازاي ينظف حمام السباحه، بس جروه انقذه منهم. وحيد ابو كف استغرب وقال له بما انك انقذتني ونفسك تبقى شرير انا هعلمك ازاي تبقى شرير. توتو كان لسه ماشي بالعجله ورا عم الواد اللي معاه السلسله، وفضل يسافر من بلد لبلد عشان يلحقوا بالعجله وياخد منه السلسله لحد اما الراجل هو اللي قابله واداله السلسله وساله